السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ تنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. بغيت نحضر معكم ان شاء الله اليوم واحد الكيكه اللي هي سهله سهله سهله، من اسهل ما يكون. تنتمنى ان شاء الله تعجبكم. عندنا هنايا الدقيق، وعندنا كاس تاع السكر سنيده، وعندنا عصير الليمون، يعني ليمونه عصروها، وعندنا هنا كاس تاع الزيت، عندنا خماره تاع الفاني، خميره الفاني، وخميره عاديه خميره تاع الحلوى، وعندنا هنا 4 ديال البيضات، وعندنا قبيصه ديال الملحه، وعندنا كاس ديال دانون عادي. صافي هادشي اللي كنحتاجو فيها، يعني مكونات سهله بزاف. وعندنا هنايا الزبده باش ندهن المول ديالي. هذا انا خديت هذا الصغير حيت ما بغيتش ندير الكبير، حيت حنا غير 4 غتبقى لي يعني. وخديت هاد لي بوتي تاع هاد الصغيورين هادو تاع لي كوب كيك، بغيت ندير فيهم العجينه اللي غتبقى للدراري الصغار هكا باش تفرحوهم. عرفتوا دابا مع هادشي تاع السدان اللهم نديروا ليهم هكا حاجات اللي يفرحوا بهم. درت هادو وخليكم معايا تتشوفوا كيفاش غنحضروا الكيكه ديالنا. يعني كيكه راه عاديه اللي كيديرها كلشي. بسم الله على بركه الله. كناخذوا البيض، سمحوا لي على الازعاج يعني هاد 4 البيضات غادي نديرهم، غنخرج منهم هادشي كاملو، غنخرجوا بهاد المقادير يعني اللي ساهلين. غنديروا هاد القبيصه ديال الملحه، غير شويه ديال الملحه. غناخذوا كاس ديال دانون ياغورت، انا خديت هذا فيه مذاق تاع الفاني، اللي بغى يدير شي مذاق اخر يمكن ليه يديرو، ماشي مشكل. كناخذوا خماره وحده ديال الحلوى، حنا عندنا هذه فيها 11 غرام، فيها 11 غرام. شوفوا نتوما على حسب، انا جات كتخمر ليا مزيان. كناخذوا وحده ديال الفاني، كناخذوا الكاس ديال سنيده، كناخذوا كاس ديال الليمون، كناخذوا الزيت، كاس ديال الزيت. البنات اللي عندهم ماكينه العجينه يقدروا يديروا في ماكينه العجينه. انا عندي ماكينه العجينه، ولكن غادي ندير بيديا. واللي بغات دير ماكينه العجينه انها تطربها في ماكينه العجينه، طربها في ماكينه العجينه. انا عندي ماكينه العجينه، ولكن ما غنستعملهاش، غنستعمل غير الفوي العادي يعني اللي كيستعملوه كاع الناس. كنخلطوا كلشي مزيان، جميع العناصر كنخلطوهم. البنات وكنبقاو كنزيدوا في الدقيق، يعني الدقيق غتبقى نكحل لكم شويه باش تشوفوا. كنديروا الدقيق شوي بشوي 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 حتى كنحركوا جميع المكونات. نتوما بالنسبه للاغلبيه كيعرفوا يديروا الكيكه، شوفوها واش خفيفه ولا ثقيله على حسب الخليط ديالكم. والبنات الكيسان اللي بغيتو تقدروا ديروهم، غير الكيسان الكبار ما ديروهمش حيت غتخرج لكم عجينه كثيره. ما خاطر الا عندكم
بغيت ديروا يعني المول كبير، حيت انا المول راه دايره غير مول صغير. دابا نوريه لكم من بعد. ما دايرهش مول كبير يعني تاع الحلوى، حيت كي قلت لكم انا غتبقى ليا غير بالنسبه لولادي اللي مصدع. يعني دابا اليوم السبت ان شاء الله غندير لهم هذا الشيء، وما فيها باس نفرحوا الوليدات مره اننا نديروا اليوم حفله، واخا بدون مناسبه. انا ما عندي حتى مناسبه، لكن الانسان هكا الوليدات يجلسوا السيمانه كامله في الدار. دابا عرفتوا مع هذا الشيء تاع الله يحفظنا وينجينا وينجيكم نتوما وينجي جميع المسلمين من هذا الوباء تاع كورونا. يعني الانسان جالس غير في دارو ما فيها باس مره هكا يدير الوليدات هكا يفرحهم، ما فيها باس شي حاجه يعني اللي بسيطه. هاد المكونات راه بالنسبه للناس راه غتكون كاملهم عندهم في الدار وموجوده في اي بلاصه مشيتوا ليها. هانتوما شوفوا معايا دابا العجينه يعني صافي. هاد المكونات ديالنا وساهله، يعني راه ما كتشدش الوقت، وغادي نديروها زعما في واحد الوقت وجيز دغيا كتوجد. انا كي قلت لكم غناخذ هذا المول الصغير، يعني راه غير صغيور هذا وغنكملوا الوليدات مره اننا نديروا اليوم حفله، واخا بدون مناسبه. انا ما عندي حتى مناسبه، لكن الانسان هكا الوليدات يجلسوا السيمانه كامله في الدار. دابا عرفتوا مع هذا الشيء تاع الله يحفظنا وينجينا وينجيكم نتوما وينجي جميع المسلمين من هذا الوباء تاع كورونا. يعني الانسان جالس غير في دارو ما فيها باس مره هكا يدير الوليدات هكا يفرحهم، ما فيها باس شي حاجه يعني اللي بسيطه. هاد المكونات راه بالنسبه للناس راه غتكون كاملهم عندهم في الدار وموجوده في اي بلاصه مشيتوا ليها. هانتوما شوفوا معايا دابا العجينه يعني صافي. هاد المكونات ديالنا وساهله، يعني راه ما كتشدش الوقت، وغادي نديروها زعما في واحد الوقت وجيز دغيا كتوجد. انا كي قلت لكم غناخذ هذا المول الصغير، يعني راه غير صغيور هذا وغنكمل في دوك نوع السيليكون. اللي عنده يديرهم واللي ما عندوش ماشي مشكل يدير غير المول عادي تاع الكيكه. انا غير بغيت باش نذوق للوليدات، يعني في الاخر غنوريكم معايا شنو داكشي علاش. ناخذ نص معلقه ديال الزبده نديرها في المول. ناخذ البانسو اولا بيديكم، يعني ماشي الاغلبيه. انا نيت كيعجبني ندير كلشي بيديا. المهم البنات اللي عندهم البانسو راه يديروا بالبانسو هاد الزبده. انا غندير غير في هذا المول لانه ديال الحديد. المول الاخرين هادو اللي وريتكم تاع السيليكون راه ما كندهنوهمش نهائيا لان ما كيلصق فيهم والو، يعني زوينين. انا عندي الاخرين تاع الكيكات الكبار، لكن ما كاينش عندي هنايا في الدار. منزلاهم اللاكاب وصراحه الله ما فيش من ننزل. غندير شويه الدقيق، درت شويه الزبده، دهنت الزبده في المول ديالي وغنحرك هكا يعني حتى ندهن المول كامل بالدقيق. و كي دهنتو هكا غنصوصو. هانتوما البنات ها هو دهنت المول ديالي. ايوا خليكم معايا ان شاء الله. غنخوي هاد الكيك ديالي هنايا، وهاد ليمون الصفار هادو غادي نعمرهم بمعلقه. غادي ندير غير نصيص، ما تعمروهمش بزاف لان الا عمرتهم بزاف غادي يبداو تيتنفخوا ويدفقوا لكم في الفران. نصيحه انكم تعمروهم غير شويه تقريبا قد هكا، من بعد وغنوريكم. خليكم معايا. هانتوما البنات غنكمل معكم الكيك ديالنا. غناخذ الشوكولا بودره، يعني كوبيل اللي كتعرفوا واش الشوكولا بودر. غادي نخويوه هنايا العجينه اللي بقات لي، يعني خليت واحد شويه غير للتزيين.
خديت واحد شويه ديال العجين غير للتزيين. يعني ها هو الخليط ديالي ديال الشوكولا، غادي نزين به الكيكه ديالنا ان شاء الله. ها نتوما البنات، درت غير نقيت الوسط، من بعد غنشد هذا اللي عنده الكوردون ولا اللي عنده بحال هكا، هذا هو باش كنقلب واش طابت الكيكه ولا لا. غادي ندير به زويقات ان شاء الله، تتشوفوا معايا، بقاو معايا الى الاخير ان شاء الله. نتمنى الفيديو يعجبكم. غادي ناخذ هذا اللي قلت لكم، ديروا خطوط يعني عشوائيين. هانتوما البنات ديروا غير خطوط عشوائيين بهذا الكوردون وغيخرج لكم بحال هكذا. نفس الشيء البنات لهاد لي كوب كيك صغيورين. من بعد راه غادي ان شاء الله ندير لهم، غنزوقهم شويه. هادو ما تعمروهمش البنات بزاف، كنوصيكم باش ما يتقلبوش لكم في الفران، لان الا عمرو غادي يتقلبوا، غادي يبقى تيتقلب. لان هاد الخماره كي قلت لكم تاع 10 غرام راه كتخمر مزيان. يعني ما عرفتش في المغرب شحال فيها من غرام، وقيله 7 على ما اظن. اللي بغات دير على ديروا على الحساب ديال هنايا 11 غرام، يعني 2 خمارات نتوما تقريبا في المغرب. وقيله الا عندكم 7 غرام، المهم هذه فيها 11. وتنتمنى البنات يعني حاجه بسيطه بغيت نشاركها معكم وصافي، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. المهم هذه هي لي كوب كيك ديالنا، لكن غير بعجينه وحده ديال الكيكه خرجنا بها هادشي. هذه الكيكه وهادو لي كوب كيك. يعني انا بالنسبه لي غير بالنسبه للدراري الصغار هكا اليوم السبت بغاو يفرحوا بنا نديروا ليهم هكا ينشطوا شويه. وخليكم معايا نشوفوا النهايه ديال هادشي. شكرا لكم بزاف وشكرا على التتبع تاعكم. انا باقا معكم ان شاء الله تنوريكم الكيكه ديالنا منين طيب. نتوما البنات جينا للتزيين ان شاء الله باش نزينوا هاد لي كوب كيك وهاد الكيكه ديالتنا. ها هما طلعوا مزيونين ومنفيخين. كي قلت لكم ما تعمروش بزاف، عمروا غير النص باش ما يتقلبوش حيت كيتنفخوا. هما بحال خرجتهم من الفران. واللي عندكم زينوا به. انا غندير هادشي تاع الدراري الصغار، لان كي قلت لكم هاد لي كوب كيك وهاد الكيكه دايراها على قبل ولادي، يعني داكشي علاش غادي ندير فيها هاد الفانيد لي بونبون هذاك الشيء تاع الدراري الصغار. يعني نتوما تقدروا تزينوا بالشوكولاط تحكوه اولا شي حاجه. من كيف ما عندي هنايا واش كيبان لكم، غناخذ معلقه ديال الشوكولاط اللي هو شوكولاط دايب، الشوكولاط تاع الحك، يعني ما غنسميش السميات. خذوا معلقه يعني كبيره اولا كذا، وغتاخذوا تقريبا معلقه كبيره ديال ياغورت دانون عادي معلقه، وكناخذوا معلقه كبيره ديال
البودر تاع الكاكاو تاع الشوكولات، يعني كاوبيل اللي تنقول ليه حنا كاوبيل. غنحركوا هاد العناصر مزيان يندمجوا مع بعضياتهم. نخلي البنات على الصفر. نرجع معكم. هاد العناصر غادي نخلطهم مزيان حتى يندمجوا مع بعضياتهم. على هذا الشكل كيجربوا البنات هاد الياغورت مع يعني كاوبيل الشوكولا بودره والشوكولات مذوب، يعني داك تاع القرعه دايب، وغادي تذوقوه غيجيكم رائع. هانتوما حتى الا درتو شي حلوه يعني تاع الثلاجه اللي كتبقى في الثلاجه راه كيجي فيها زوين بزاف بزاف بزاف. غناخذ هاد الشوكولات ديالنا غنديرو على هاد الطريقه هادي. عرفتوا الوليدات تعجبهم الشوكولات، والبنات نتوما عندكم الاختيار، اللي بغى يدير شي حاجه انه يزوق بها او لا بغى يديكوري بها هاد الكيكه او لا شي حاجه، فلا ولي اختيار يدير اللي بغى. ماشي بالضروره ان هذه عندك، ديروا اللي عندكم اللي في الدار، اللي عندكم في الدار هو اللي تستعملوا. وانه هذا الشيء اقتصادي، راه شفتوا باش درناه يعني بشي حاجه اللي بسيطه، يعني مكونات بسيطه جدا باش درنا هذا الشيء. ليكم بحال هكا، وعندي هاد يعني هادو غنديرهم شويه عشوائيين هكا. قلت لكم اضطريت انا انني ندير هاد الشيء مشارجين بزاف، يعني الكيكه مشارجيه وفيها لي بونبون بزاف على قبل الدراري الصغار، وما غنديرش هاد الشيء ديما كي قلت لكم، غير حيت اليوم السبت ووعدتهم انني ندير لهم داكشي، علاش درت لهم هاد الكيكه هكا صغيره. اما انا ما غنديرش يعني تقريبا هاد لي بونبون هادشي باش ياكلوه ديما، راه ما يمكنش بزاف الدراري الصغار، يعني غير اليوم داكشي علاش درتو. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. وغادي نحيد لي كب كيك من المول ديالهم، غيكونوا بردوا. حيدوا الكيكه ديالنا نحطوها هنا، وغناخذوا هاد لي كب كيك غنحيدوهم من المول. كي قلت لكم هادو شتو قبيله ما دهنتهم ما والو، يعني كيخرجوا بسهوله، كيخرجوا بسهوله. هانتوما كيف شفتوا كيخرجوا بواحد السهوله. انا هاد لي مول تاع السيليكون كيعجبوني لانهم ما كيلصقوش وما كيحرقوش، يعني كيعطيوك داكشي زوين.
وكيف كتشوفوا خرجت لينا هذوك 4 ديال البيضات كاس تاع الزيت وهاد المقادير اللي عطيتكم في لا فيديو. خرجوا لينا كاع هادشي ليكم بحال هكا. وعندي هاد يعني هادو غنديرهم شويه عشوائيين هكا. قلت لكم اضطريت انني ندير هادشي مشارجين بزاف، يعني الكيكه مشارجيه وفيها لي بونبون بزاف على قبل الدراري الصغار، وما غنديرش هادشي ديما كي قلت لكم، غير حيت اليوم السبت ووعدتهم انني ندير ليهم، داكشي علاش درت ليهم هاد الكيكه هكا صغيره. اما انا ما غنديرش يعني تقريبا هاد لي بونبون هادشي باش ياكلوه ديما، راه ما يمكنش بزاف الدراري الصغار، يعني غير اليوم داكشي علاش درتو. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. وغادي نحيد لي كب كيك من المول ديالهم، غيكونوا بردوا. نحيدوا الكيكه ديالنا نحطوها هنا، وغناخذوا هاد لي كب كيك غنحيدوهم من المول. كي قلت لكم هادو شتو قبيله ما دهنتهم ما والو، يعني كيخرجوا بسهوله، كيخرجوا بسهوله. هانتوما كيف شفتوا كيخرجوا بواحد السهوله. انا هاد لي مول تاع السيليكون كيعجبوني لانهم ما كيلصقوش وما كيحرقوش، يعني كيعطيوك داكشي زوين. وكيف كتشوفوا خرجت لينا هذوك 4 ديال البيضات كاس تاع الزيت وهاد المقادير اللي عطيتكم في لا فيديو. خرجوا لينا كاع هادشي تقريبا واحد 12 ديال لي كب كيك اولا المادلين، وخرجوا لينا يعني كيكه صغيره بالنسبه راه قاده. ايوا كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، وإلا بغيتوا بحال هاد الفيديوهات هادو خليوها لنا في الكومونتير ان شاء الله، راه غادي نديروهم معكم. انا غير بغيت نشارك معكم هادشي. تبارك الله الناس عارفين انه عارفين يعني الناس، غير تنبغي نشارك معكم كلشي. خليكم معنا.